معلش يا جماعة اسمحوا لي أقول كلمة. إحنا هنا منطقة أدبي سلمي، لا نتحسب ولا نتسيف ولا نكتب في السياسة. اللي عايز يقول سياسة في أحزاب كتير جدا تتمنى إن هو يروح يقول. إحنا لا، إحنا ناس اجتماعيين أدبيين وجدانيين بس وفنيين. اللي عايز يقول سياسة مش عندنا. أكيد. في حد عايز يقول سياسة؟ فين؟